ماذا يقول الصائم عند الإفطار؟ يقول: اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت، ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. نقولها تاني علشان الأطفال الحلوين يحفظوها: اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت، ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت، ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله يا حبايبي. وبكده يا أصحابي يا حلوين يكون فيديو النهاردة خلص. لو عجبكم الفيديو ما تنسونيش من الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس علشان يوصل لكم إشعار بالفيديو الجديد. مع السلامة يا أصحابي، هتوحشوني.